يلا بوشعيب صبي فطر باش نمشيو عند الطبيب اللي صونات عليه البارح بالليل على قبل التحاليل. راه قالت لي خاصنا نكون تما في الصباح بكري، وانت عاد كتغمس بشوية عليك. شوية لك. علاش هاد الخلعة كاملة وهاد الزربه؟ راه البارح من هضرت معك الطبيبة في تيمو قالت لي غير تكون مناقشة عادية ديال التحاليل درتها على قبل الحمل، ما يكون غير خير ان شاء الله. واش عارفه، ولكن خايفة بزاف يا بوشعيب. شوفي فين جات، ربي كريم وما غيفكنا غير فيك الخير. نوضي توكلي على الله ويلا نمشيو نعرفوا شنو كاين، وانا معاك وظهرك. يلا مسي هاد الملامح ديال الخوف وما طيريش لينا هاد الفرحة ديال الحمل. عافاك دكتورة، غير قولي لينا الصراحة، التحاليل فيهم شي حاجة خايبة؟ ياك ولدي لاباس عليه؟ شوفوا انا قلت لكم بجوج حيت هذا الامر كيهمكم بجوج زوج وزوجه، وخاص الصراحة والوضوح من الاول، حيت لاله نجد دابا راه حامله وخاصنا نردوا البال مزيان. هضري الدكتور بلا ما تخبي علينا والو. شنو كذا التحاليل صح نجات ولا جيني فيهم شي حاجة؟ سي بوشعيب، لاله نجات التحاليل ديال الدم كيبينوا نجات عندها واحد فقر دم الحاد بزاف، anémie sévère، خزان ديال الحديد عندها هابط لواحد الدرجة خطيرة، وهادشي هو اللي مسبب ليها هاد السخفه والصفوريه والدوخه اللي مبقاش. واش كاين علاج؟ اولي فقر الدم الحاد، واش هادشي غيأثر على ال bébé دكتورة؟ شوفوا انا الحاد في شهور الحمل الاولى يلا ما تعالجش وبقيتو غافلين عليه كيقدر يسبب خطورة على الجنين وعلى صحة الام، ممكن يؤدي لاجهاض الله يحفظ. هادشي علاش عيطت لكم دابا. ودابا دكتورة اشنو المعمول؟ عتقينا الله يرحم الوالدين، هاد الحمل راه حلم حياتنا وما بغيتش نجوقوا عليها شي كنا هنا لنا جات الحمد لله ملي كشفنا دابا في الاول. العلاج كاين ولكن كطلب الصرامه، غنعطيك ابره قاصحة في اللحوم الحمراء السبونس قبل من هادشي كامل الراحة التامة، شقه ديال ضرب الخطيغ والتيس، هادشي كله ممنوع من عندك اليوم. اليوم يلا كان خاصها الراحة، من هاد الدقيقة غتمشي وتجلس. اش قادي الدار انا غنديرو، الطياب انا غنطيبو، وحتى الكوزينة غنحرم عليها هاد الشهور. الهم عندي وصحتها هي الاولى وتوقف لي على رجليها، وال bébé ربي غيحفظو لينا. شكرا بزاف، تبارك الله عليك السي بوشعيب، هاد الهضرة وهاد الدعم وهاد النفسية الطيبة اللي عطيتيها دابا راه هي النص الكبير في العلاج. لاله نجات خاصها تحس بالامان باش الدات ديالها تستجيب للدواء. الله يخليك ليا يا بوشعيب، الله يطول ليا في عمرك وما يحرمنيش منك. سمح لي غنحط عليك الثقل. هذا ماشي تقلب بنت الناس، هذا واجب ومزيان اللي ربي صالحنا قبل ما تخرج التحاليل يجيبون حداك. يا دم ندخلوا في pharmacie نجيبوا هاد الدواء البراوات، ومن اليوم غدا صفحة جديدة في الدار، ماكله صحية والراحة والضحك والجربز ولا بالخاطر وبلا شقاء. ديروا like و subscribe وما تنساوش j'aime و commentaire باش نبقاو ديما معاكم.